السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. يا أخي أكبر يا إسلام. اني بري واحد اكسيون. السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناتكم مبنيني. بعد ما عرضنا عليكم الفيديو الأول اللي تلقاوه في القناة بالنسبة للي دو بلاس، كنا عرضنا عليكم من خلال الفيديو الأول لو لي كلاسي، لو لي SAS ولو لي هوليوود افيك لي كولور ديفيرون تاعو، السعر تاعو 8500 بالنقل والتركيب. من خلال الاشتراكات تاعكم ولي كومونتير دومونديتونا ان اوتر موديل افيك دوتر كولور و اوتر بارونتيز بمادة القاذفة ما يسمى الاونتي-تاش. مبنيني خممت عليكم حيت نعرض عليكم اليوم الجزء الثاني لا دوزيام بارتي تاع لي تاعنا دو بلاس. سمينا هذا السرير سرير مالطا. اسم السرير باش تخرج عندكم اسفل الشاشه سرير مالطا، والسعر تاعو كيما الاول 3,500,000 بالنقل والتركيب ل 45 ولايه. كاين 3 ولايات ما نوصلهمش هما تيندوف إليزي تاع مناصات. 45 ولايه اللي بقات كامل نوصلكم بلا ما نزيدو لكم والو في البري. رقم الهاتف تاعنا 0662 29 96 58. لو نوفو موديل مالطا فيه 3 كولور بزاف شابين. لا بروميير كولور سي لا كولور بيج في الكري. لا دوزيام كولور سي لا كولور موطا. لا تروازيام كولور سي لو مارون فونسي. اي بلا ما ننساو لو موديل لازر في مادة سكاي في النوار. حنا شاكو في مبنيني نخبوا على الزبائن تاعنا ونشوفوا الاشتراكات تاعكم ولي كومونتير تاعكم. مباشرة نشرح لكم لو لي مالطا في لا بروميير كولور. لا كولور بيج رايحه في الكري. عندكم لا تيت دو لي كابيتون على شكل مربعات، ميم لو بوتي دوسي راهو كابيتوني على شكل مربعات. الماده الاوليه اللي مخدومه بها السرير سي لونكادرومون بواروج. معناتها لونكادرومون بواروج يعني هذا لو لي كابيتوني. لو كان نحيو لكم الكابيتوناج تلقاو الماده الاوليه لداخل في لا تيت دو لي، في لي بون دو لي، ميم لو بوتي دوسيي تلقاوه لداخل كامل اون بواروج. هذا ان زوم لا كولور قلت لكم بيج رايحه في الكري. اي بيان سور هذا لو لي فيه ما يسمى التخزين الذكي عن طريق لو سومي كوفر. راح نشرح لكم اليوم لو سومي كوفر تاعنا. تلقاوه مقسوم اون 4 بارتي. فيه لو سيت ويب تاعنا www.mebnini.com بلس لا باج فيسبوك تاعنا ولله الحمد تقارب 1,000,000 مشترك. مقسوم اون 4 بارتي يسهل المأمورية للمرأة في المنزل بالصف صالحها. طري بيان ما تحطهمش في الارض، تحطهم في هذا الكونت بلاكي. عندكم دو روتور تاع لو بوا روج في لو سومي كوفر افيك دي زامورتيسور هيدروليك. هذا الزائد الكبير في لو سومي كوفر يعاون الفراش باش يكون سوليد. لي دو روتور تاع البوا روج لومبلاسمون تاعهم هنا. اي بيان سور لا كينكيري اللي مخدوم بها لو سومي كوفر ما بين جميع لوحه ولوحه في 90 درجه. هنا عندكم اون كينكيري بالحديد. باش نبين لاحبائنا في قناتكم مبنيني لا سوليديتي تاع لو سومي كوفر تاعنا، انا شاك فوا نقول للزبائن تاعنا اون فوا تحك لا شامبر كلشي عندك للدار ولا لو لي تاعنا دو بلاص من حقك تفيريفي لا سوليديتي تاع لو سومي كوفر. لا سومي كوفر تاعنا 5 6 عباد يطلعوا فوقو ما يزغوش باسكو الفراش تاعو راهو تري بيان. ونأكد لكم حاجه بزاف سوليد لا بروف هاي اللي تطلع فوقنا ما نحفز فوقو بليزيور فوا ما يزغوش. هذه لو سومي كوفر تاعنا من جهه لا سوليديتي. بعد ما شرحنا لكم لا بروميير كولور في لو نوفو لي تاعنا دو بلاص لو لي مالطا اللي السعر تاعو 3,500,000 ل 45 ولايه. الولايات البعيده ما عندناش مصاريف النقل زياده. 3,500 واصل العاصمه، 3,500 واصل تبسها، 3,500 واصل الغزاوي، يعني من اقصى الشرق الى اقصى الغرب. هذه لا بروميير كولور تاع لو لي مالطا. نروحو لكم لا دوزيام كولور. لا دوزيام كولور موطار بالنسبه لو لي مالطا. المقاييس نسيتها سمحوا لي بدايه الفيديو. المقاييس تاع لو لي سي 1m60 بار 1m90 160 على 190. لا دوزيام كولور سي كولور موطار. دينا ان زوم من فضلك اخي. جايه مفصله على شكل مربعات.
la tête de lit capitonnée, même le petit dossier كيف capitonnée ou le semi-coffre يجي لداخل. La troisième couleur, c'est la couleur marron foncé. Demandez-vous من خلال التعليقات. Voilà la couleur marron foncé, une belle couleur الله يبارك. ني عندكم لا شومبرا كلشي مصبوغه في المارون، انا نبينا لكم الرغبات تاعكم. ونذكركم باللي هذا لولي يجي معاه لو سوميي كوفر. ما قدرناش نعرضوا لكم لي دو كولور لداخل لو سوميي كوفر، عرضناه لكم في لا بروميير كولور. يعني هذا لو سوميي كوفر يجي داخل لولي 350. شرحنا لكم لي 3 كولور تاع لولي اللي سميناه لولي مالطا. عندكم لو بيج اللي رايح في الكري، عندكم لا كولور موطارد، لا كولور مارون. عشاق اللون الاسود ما نسيناكمش. لو موديل لازر مازال ديسپونيبل. هذا لو موديل لازر في لا كولور نوار. حنا كي تكون لو كابيتوناج دون دو كولور، لا كولور نوار ولا كولور بلونش، ما نستعملوش ما يسمى بالقاذفه اونتي تاش. ما نستعملوهاش، هذه نصيحه مني لاخواني، ما تستعملوهاش. اللي يحب لا كولور نوار ولا كولور بلونش يدير ماده سكاي. وعندنا لو لي لازر اللي راهو ديسپونيبل فيه دو كولور، لا كولور نوار ولا كولور بلونش، والسعر تاعو بالسوميي كوفر بيان سور 3,500 بالنقل والتركيب. واصل عندكم حتى للدار. ان شاء الله لا دوزيام بارتي فيديو تاع لي دو بلاص اسم الموديل مالطا نالت اعجابكم. فضلا منكم ليس امرا، اشتركوا لنا في القناه، ابعثوا لنا التعليقات تاعكم، نحن في خدمتكم. رقم الهاتف تاعنا 062 29 96 58. نمرة فيه الفايبر، الواتساب، الماسنجر والايمو. موعدنا ان شاء الله فيديو اخر. احتراماتنا، سلام.